Ez navê min Abu Leyla ye, berpirsiyarê leşkeriyê Şemsî Şîmal im li Cebha Şerqî li qulbeyî Kobanê. نمس الرفيقة برشام وصل لعندكم شيء؟ عاجلة. خلي صوفي يدور عليه، هي بيعرف مقره وين كانت، خلي يدور عليه يشوف اللي هي موجود هناك ولا لا. يلا عم بستناك على السريع، خبرني على اللاسلكي. تمام تمام. كيف؟ وبرا رازل كرم صاروا. سروكابو درخينن دار آزاد بچینن سروکاپو درخینن لدای سیامای دست بالا گریلامای بخوینا شهیدامای نیاره دجمنامای بخوینا شهیدامای نیاره داعش مز. حاليا عم نجهز تجهيز لحملة مدينة منبج. هي حملة منبج بالنسبة لنا حملة تاريخية، كوني بلد من بلادنا اللي محتلة من قبل دواعش الخوارج تنظيم الداعش. لا، أنا بالنسبة اعتقادي داعش يعني باتجاهنا ما في عنده هالقدرة هي يتحمل ويقاوم. يعني توقعاتي 6 أيام 7 أيام 6 أيام 7 أيام إذا كتر بيكون نحن منبج وأمورنا تمام 100%. إن شاء الله نلتقى بمدينة منبج ببيتنا. أبو أمجد تعال.